السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة تقوى ملك. وصفتنا لنهار اليوم مملحات فردية بدون لحوم بعجينة خفيفة وحشو لذيذ جدا ومغذية. تابعوا الفيديو باش تشوفوا الوصفة، وما تنساوش تصلوا على الحبيب المصطفى وبارطاجيوا الفيديو مع أصدقائكم وأحبابكم لتعم الفائدة. المشتركين الجدد نورتونا، واللي مازال ما اشتركوش يشتركوا ويفعلوا الجرس يلحقكم كل جديد. كما تشوفوا اول حاجة نبداو بها هي العجينة. عندنا بيضة بدرجة حرارة المطبخ، نصف كاس تاع الحليب، نصف كاس تاع الماء، نصف كاس تاع الزيت. هاد الكاس يهز 240 مليلتر. عندي ملعقة صغيرة تاع الملح، ملعقة كبيرة تاع السكر، نصف باكي تاع خميرة الحلويات، وملعقة كبيرة تاع خميرة فورية، خميرة الخبز. وعندي 3 كيسان تاع الفرينة كيلت بنفس هاد الكاس اللي كيلت به السوائل. نبداو دركا نوجدو في العجينة. راح نجيب إناء، نحط البيضة ونحط الحليب نصف كاس، طبعا كل شيء هنا نصف كاس. هاد العجينة صدقوني راح تجيكم اخف من القطن. راح ديروا بها بزاف عفايس، يعني هذه هي اللي معتمدتها انا. راح تشوفوا معايا بزاف وصفات بها، يعني كي تجربوها تشوفوا خفيفة، يعني قد ما نقولكم خفيفة خفيفة. تاع الصح تجي ما تجيش هذيك العجينة المعجنة هذيك، ومن بعد كي تبقى تولي معجنة شوية. لا لا، هذه تجي خفيفة. المهم حطيت كامل المقادير مع بعضهم، خلطتهم. ودركا راح نبدا نضيف في الفرينه، ونضيف هذاك النصف باكي تاع الخميره الحلويات. كما شفتوني حطيت السكر وحده، وحطيت وخليت الخميره. فيما بعد تاع الحلويات راح نضيفها درك كي نضيف الفرينه. نبدا نضيف الفرينه غير شويه بشويه. هنا درت 3 كيسان، ولكن انا استخدمت 2 كؤوس ونص، يعني قد وبقى نصف، يعني قادرين الفرينه تاعكم تشرب ديروا 3 كيسان تاع الفرينه. وقادره ما تشربش كيما اللي عندي انا، درت غير 2 كؤوس ونص برك، يعني ها هو النص الاخر كيما شفتوه وريته لكم بقى. هنا حطيت العجينة فوق سطح العمل، وبديت شغل نلم فيها برك بشوية بشوية، باه نحيلها هداك التلاصق اللي تلصق في اليدين. شوفوا كيف ما راني لميتها، عجنتها غير شوية برك، واحد 2 دقايق هكذاك، لا اكتر لا اقل. ودركا راح نلم العجينة وراح نحطها تخمر. هنا راح نغطيها بفيلم اليمونتير. كيما تشوفوا هذا الفيلم اليمونتير راح تحكم لكم بالبزاف. كي تشري وحده كبيره كيما هكا راح تشد لكم بزاف بزاف، خير من تشري وحده صغيره وتفضلكم دمدم. شوفوا هنا فيها هذيك العفسه تاع المنشار، يعني راح نقص الفيلم اليمونتير بكل سهوله، بلا ما نحتاج مقص بلا والو. شوفوا يعني هذه العفسه على الكيف تمتم قصيت، يعني روعه. غلفت هذيك العجينه وراح نحطها تخمر حتى يضاعف الحجم. هنا الوقت ما نقدرش نقول لكم لانه سخانه، وحتى تخمر وتتضاعف. هنا الحشوه راه عندي حبيبه تاع بصل قطعتها هكا بشكل طولي، حبيبه تاع الفلفل حلو كيف كيف قطعتها هكذاك، وعندي حبيبه تاع اجريوات ولا الكوسه، وعندي حبة تاع طماطم نحيت لها القشرة وقطعتها مربعات، وسنينة تاع الثوم مرحيين، التوابل فلفل احمر، شوية الملح والفلفل الاسود. وهنا عندي ملعقة صغيرة تاع الهريسة، وملعقة صغيرة تاع طماطم مصبرة، وطبعا عندنا الزيت. كيما على بالكم الهريسة تقدروا تستغنوا عليها. في مقلة هنا حطيت شوية تاع الزيت. راح نضيف هذاك البصل اللي قطعته كيما هاك شرائح طولية، تقدروا تقطعوه مربعات، يعني ليكم الاختيار. هنا بعد ما بدا يدبل هذاك البصل كيما تشوفوا وسخن الزيت مليح، راني نحرك فيه يعني حركه مليح. درك راح نضيف هذاك الفلفل الحلو. هنا الفلفل الحلو كالعادة قد ما يقعد في الفريجيدار راح يولي احمر. اذا عندكم فلفل اخضر عادي، اصلا هو هذا كان اخضر ولا احمر يعني كيف كيف. ضفت دركا التوابل، يعني حطيت الفلفل وزدت فوقه التوابل، وراح نخلط كل شيء مع بعضه، يعني باه يتقلاو
مليح مليح. هداك الخضر، هاد الحشوة اقتصادية وصحية في نفس الوقت، لأنه علاه ما فيهاش حوايج بزاف غير الخضر. خاصة الأطفال الصغار يعني باه ياكلوا لكم حوايج كيما هكا لازم تجي الماكلة بنينة. بعد ما تبال هداك الفلفل شوية مع البصل، راح نضيف هنا الكورجيت ولا جريوات ولا الكوسة، كل واحد كيف ما يقول لها يعني. نخلطو مع باقي المكونات مليح مليح. غنخليها شويه برك تدبل، وراح نضيف عليها هذيك الملعقه الصغيره تاع الهريسه والملعقه الصغيره تاع طماطم المصبره. احنا طماطم مصبره راح تبدل الذوق شويه وتمد ذوق بنين، وكما تقدروا تستغنوا على هذيك الهريسه. نخلطو مليح مليح هداك الطماطم ومع المصبرة مع الخضر باه يندمجوا. بعد ما خليت هنا الخضر شوية دبلو، راح نضيف هنا الثوم والطماطم الحب اللي كنت قشرتها هنا. قشروا هذيك الحبة تاع الطماطم، ما تخليوهاش بالقشور، يعني من الأحسن. ونخلط كامل المكونات والخضر مع بعضاهم ونخليهم يتقلوا على نار قليلة. نغطيهم نغطيهم بكاش غطا ولا حاجة، ونخليها تنشف من هذاك الماء. لازم الحشوة تنشف نهائيا من الماء باه ما تفسدلكمش العجينة، لأنه لو يبقى فيها شوية تاع الماء ولا شوية تاع الزيت راح تفسدك من العجينة. لذلك بعد ما طيب صفيوها من الزيت وصفيوها وخليوها تنشف من الماء. شوفوا هنا راهي ناشفة نهائيا. نخليها على جنب ونرجعوا للعجين هنا بعد ما تضاعف الحجم تاعها. هنا شوفوا كي حطيت العجينة الوقت دركا يخسخون، حطيت العجينة هذيك على جنب، وجدتها وحطيتها تخمر. صدقوني بين ما كملت هذيك الحشوة ووجدت هذاك الخضر وكل شيء وطيبت الحشوة، لقيتها صاي وجدت ديريكت بديت نخدم فيها. هنا نجيب هذيك العجينة نحطها فوق سطح العمل، نرش طبعا شوية تاع الفرينة باه ما تلصقش، ونبدا نقصها هكا كويرات صغيرين كيما تحبوا. درك نتوما تحبوا الحبات كبار كبروا الكويرة، اذا حابين الحبيبات صغيرين صغروا الكويرة. هنا انا جاوني 8 تاع حبيبات كيما تشوفوا متوسطين في الحجم. نجيب الكرة الأولى نرش شوية تاع الفرينة ونبدأ نفتح فيها على شكل دائرة، يعني نفتح العجينة عادي جدا كما نفتحوا البيتزا ولا أي عجينة خلاف. شوفوا هنا بعد ما فتحتها، هنا تحبوها كيف تحبوها خشينة خشنوا العجينة خليوها خشينة، تحبوها رقيقة كيما درتها أنا اليوم وتجيكم خفيفة بالبزاف رقوا شوية العجينة. كيما تشوفوا حطيت شويه من الحشو في الوسط. الحشو تقدروا تكتروا تقدروا ديروا غير شويه كيما درت انا، يعني درت شوي يعني مش ناقصه ومش مكتره. وجبت هنا جبن الطلاء كيما تشوفوا تقدروا تستغنوا عليه وديروا جبن مثلثات على جناب كيما هكا باه ما تجيش هاد المملحات ناشفين على جناب ويجيو بنان يعني. ونبقى نلم فيها بهذه الطريقة السهلة بسيطة، والطريقة يعني ما راح تتعبكمش خلاص. غير تطبقوها غير على جنب هكا بهذا الشكل متناسق مليوحة في كل شيء تهبل. نزيد نوريكم حبيبة خلاف. حليت العجينة حطيت الحشو في الوسط، ستفت هاك الحشو هذاك بالملعقة، وراح ندور هذاك الجبن تاع طلا ساير داير، ونبدا نطبق فيها هكا بهذه الطريقة. شوف كيف ما جات متحوفة ما شاء الله. هنا راح نوري بعد ما كملت كامل الحبات. شوفوا هادو الزوج الاولين ديجا بداو يتنفخوا. درت عليهم شويه بالبيض على جناب دهنتهم، وبديت نديرهم في السانوج والجلجلان مخلطين مع بعضاهم ونديرهم على الاطراف. كيف راني ندير في بيض في البيض، وفي الاطراف ندير جلجلان والسانوج، وفي الوسط درت حبيبه تاع البيض ونقصوا من البياض، يعني ديروا الصفار وشويه تاع البياض وتجيكم سوا ودخلوها على الفرن على 180 درجه حتى تتحصلوا على هذا اللون الذهبي الجميل الرائع اللي يهبل البنين يعني كل صفات الجمال في هذه المملحه. ان شاء الله تعجبكم. شوفوا كيف ما جايه محمره من تحت وكيف على الاطراف جايه ذهبيه
وفي نفس الوقت شوفوا كيف مع هذيك الخفة تاع هاد الخبز والعجينة هادي، بزاف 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 بنان، صدقوني بزاف بنان، راح يعجبوا ولادكم، راح يعجبوا ضيافكم، وراح يعجبوكم انتوما تاني. جربوا الوصفة وخليوا لي رايكم في التعليقات. يعني تقدروا تاني كيف الحشوة تبدعوا فيها، تزيدوا الفيونداشي، تزيدوا الدجاج يعني كيما تحبوا. وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى عجبتكم الوصفة تاع اليوم وتجربوها. خليوا لي رايكم في التعليقات، خليوا لي تطبيقاتكم في الجروب فيسبوك، طلعوا لي في رواحكم، بارطاجيوا الفيديو مع اصدقائكم واحبابكم لتعم الفائدة. مع الف سلامة.